أنا لا أبكي على الحسين عليه السلام لأن الحسين يحتاج بكائي. السماء بكت على الحسين، الحجر بكى على الحسين، الشجر بكى على الحسين، الشمس رؤيت حمراء وهي تبكي على الحسين، وأنا الإنسان لا أبكي على الحسين؟ كيف أكون إنساناً إن لم أبكي على الحسين؟ ليس الحسين من يحتاج دمعتي، أنا المحتاج أن أبكي على الحسين. لعل الدمعة تنظف قلبي، لعل الدمعة تغسل وجداني، لعل الدمعة تجعل الصرخة في داخلي ضد الطغاة عالية، لعل الدمعة تذكرني أنني ابن الإسلام، ابن لا إله إلا الله، محمد رسول الله.